السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة LS1. في هذه الحلقة إن شاء الله نبتدي نجمع الجير، وإن شاء الله إذا أسعفنا الوقت راح نشتغل على الأويل بامب ونحاول نسكر الموضوع هذا، وإذا ما نجح الموضوع ممكن نروح لحلقة ثانية إن شاء الله. فهيا بنا. في بعض المتابعين سألوني عن نوعية الشحم اللي أنا بستخدمه في تجميع الجير. هذا الشحم اسمه اسمبلي جو. هو شحم يعني خاص لتجميع الجير. الميزة تبعته انه بيتحلل مع السائل تبع مع زيت الجير، وما يعني ما بيسد المسامات اللي هي الفتحات هذه، بتحول لسائل نفسه مع الجير. فعشان كده احنا بنستخدم هذا النوع من الجلو. الآن احنا هنحاول نغير السيلات هذه. هاي الرفلات بتيجي مع السيلينج رينج كيت اللي هم هذول الأربعة. الواحد لازم يكون حريص وهو بيركبهم. في طريقة كده أنا حجربها بس. طيب المشكلة هي الحين أنت عشان تنزل الوشرة في العمود هذا إنها حتعلق معاك في أول واحد وأنت عاوز توصلها لآخر واحد، فإذا شبكت هنا وحاولت أطلعها هتخرب معي. فأنا إيش سويت هذه الحركة، أدخلها هنا كده، أدخلها بالطريقة هذه، بعدين أدخلها كده بحيث انها تعدي كل الفتحات هذه وتنزل معي على هذه على طول. هنلاحظ انها توسعت شوية. طبعا اللي مش عارف، هذا العمود يعتبر هو الشريان تبع الجير. يعني ضغط الزيت بيجي من الاويل بامب، مثلا بيدخل من الفتحة هذه يشغل الكلتش تبع الثالث والرابع، ويدخل من الفتحة هذه عشان يشغل مثلا الفورورد كلتش. فهنا مثلا عندنا في هذا الدرام في 3 كلتشات بيتكلم معاها الجير من الفتحات هذه وهذه. فالسيلات هاي وظيفتها ايش؟ انه تمنع انه الزيت يطلع برا، يعني الضغط يتم هنا لما يجي البامب فيها نفس المجاري هذه. طبعا هو في تولز خاصة كذا، لكن يعني مش متوفرة حاليا هنا، وعشان اجيبها بتاخد وقت، كمان بتكلف يعني صراحة. لاحظوا إلى حد ما هي معقولة يعني. طيب الحين عشان نجرب إنه شغلنا مظبوط أو مش مظبوط، هنركب الأويل بامب ونتأكد إنها بتدخل بدون مشاكل. تمام. الفتحات اللي بقول لكم عليها ما ادري واضحه هنا، في فتحات مقابل كل سيل من السيلات هذه. نركب الحين كلتش الريفرس. الآن جاء الوقت نركبهم في الكيس.
طيب شباب، الحين احنا قعدنا الانبوت درام مع الريفرس درام. ممكن نركب الحزام الحين. هذا الحزام برضه حنحط عليه زيت، نعطيه حمام زيت. طيب معلش شباب، انا فكيت البمب والكاميرا ما صورت. احنا راح نعيد بناء، فانا فكيت الصوفة القديمة بركب الصوفة الجديدة كلها بطريقة متساوية. دخلت تمام. نجيب الجديدة، هاي سيرفيو اند اويل اند بامب. هاي الجديدة مكانها، نحط هذه مكانها. الحين حنبدأ نجمع الاويل بامب، نحط السبرينج. اول حاجة نحط هذا من الكت اللي هو هذا. هناخد السيل هذه والسيل هذه. أول شيء ندخل مع بعض هذا كده. ندخل هذا بصعوبة شديدة. أخذناها شباب. البشرة هذه بعدين فوق هذه. حط البشرة هذه في النص. مزيدا من الزيت. طيب الآن أنا قاعد أحاول أثبت الفيول بمب على وضع معين. ممكن نربط المسامير. حسب مواصفات المصنع المفروض ان احنا نعمل التورك تبع المسامير هذه 24 نيوتن. 24 24
24 24 بس. هاي ميزة انه يكون عندك التورك رانش عشان ما تربط زيادة عن اللزوم وتخسر الثريد. طيب بما انه احنا فكين البمب، ممكن نركب بعض قطع ترانسجو، لان الترانسجو في قطع كثيرة، في فلتر برضو صحيح قبل ما ننسى. رينج تبعت الفلتر ركبناه. يعني احنا حنبدل اللي موجود داخل البمب اللي هو ريجوليتر فالف، اللي هو هذا الريجوليتر فالف طلعناه مع السبرينجات تبعته اللي جاء مع الترانسجو مع السناب رينج تبعته، وجاي مع سبيسر هذه، ونحط السبيسر بهذه الطريقة. بعدين نركب هذا كذا سبرينج، هذا السبرينج الكبير، هذه الحديدة ضروري تركب لأنها بتمنع الأويل سيل من إنها تطلع لأي سبب من الأسباب. تمام. الآن البامب جاهزة للتركيب في الجير. كده تيتنا البيل هاوس للجير. باقي لنا البودي فالف والسيرفيو عشان دول حنشتغل عليهم شغل الترانسجو. طيب شباب، عشان الحلقة ما تطول فمضطر انهي الحلقة عند هذا الحد. الحمد لله يعني قطعنا شوط طويل في الجير. ركبنا سوينا صيانة للأويل بامب وجمعنا الجير كامل، وباقي لنا فقط البودي فالف وتركيب باقي أغراض الترانسجو هذه. وبعد ما نخلص إن شاء الله بنجمع الجير كامل. أتمنى الحلقة تكون عجبتكم، وما تنسوا دعمنا في